وصلنا وصلنا. ولك لا، هنا عالي. لا، نعبر هناك. اكو مواطنين هناك. طب طب والله، روح طب، روح داهم ورا ابو السياره، روح داهم ورا ابو السياره. هاي. خالي. طب انت الضحيه، طب. روح هناك ورا. شوف منين طلعنا. هذا من اهل المنطقه يندلك. ايه. اوه، شوف، نزل، اوقف، نزل، اوقف اوقف، نزل، ترى دق. يا يابا، ها شو نزمل باطين. ما طبت، ما طبت ترى. هذيك مره طق لنا. ابو بك بالله. ما يشتغل بعد، يجي بدي. يوم تدخل دفع، يلا خلاص، يلا دفع دفع دفوع. ايش ورطنا؟ سلم لي ذا شغلك. تعال بليك نشفى، روح. ليش؟ افتح راس رجلك بس، نشفه نفخه. يدري بيسيح، بس ما يدري. هذا من نام بطني. ناطب بالورا. حمد بطني وعلى عبرناها. طب منا. لا عمي ولك. والله هذا اركب. بطني. عبرنا ولزمنا السريع، عبرنا بعد جهود. دخل علينا. هذا دقيقه قدامي. شوفوا صار بحالنا. كم ماشي، شوفوا الماي وين غاط. شنو؟ هذا الشارع مالتنا. شوفوا الشارع، دراجة وين غاط. شوف شوف. اطلع وياي. يا شوف الشارع. ليش ما تروح للبيت؟ شوفوا بشوش ما بشوش. معقول احمد عبر منا؟ لا، ما هو شو السالفة؟ شده غواصه. بعد معاناة من الطمسة مالتنا جبناهم من هناك لهنا، صار هنا تعبنا، سوينا قلنا ناكل ثاني. كان طولة. والله بعد شوف الطريق اللي ورانا. ما نطلع منه. الطريق اللي ورانا بعد هاي كل، وين ذاك الولد اللي يمشي وراه؟ قمنا ناكل لارنجي، شو نسوي؟ جينا تعبنا. شوف الدراجة. وين العالم هنا؟ صار اسبوعين بهذا المكان، لا حد وصل، لا حد سأل، لا حد مساعد اجانا مساعدات. تخيلوا قمنا ننام هنا. صار بينا. ايوه، البارحه بينا طابخين فاصوليا. هاي زاد. هذا زاد من البارح. يبسناه هنا حتى اليوم نسوي مرقة. تعالوا، مو بس دارنجي جايبين، احنا حتى موز ويانا. شوف لا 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 لنجي. هذا موز وين بكري ويانا. لا شوف ايه ده؟ تقول خضيري. وقت نوصل لها. وصلنا، يلا يلا، مشينا مشينا، خلينا نروح. ما تشتغل، ما تشتغل. لا تأيس تأيس. يلا كيف كيف دفع يا الله، جملة الدراجة ويا حاطة. شوف شوف السيول. فحط فحط. الحيط يا معود، هو العاطي كسرني يا الله. أوه. هذا ذاك شلون راح نعبر؟ مين؟ أيوه علي. ما عصبت؟ بالطين بالطين القروع تخ بالطين. شوف شوف البحيرات قدامنا. ماشي على كيف.